السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم أنا معي في سماعة بلوتوث وايرلس. شوف هذا مكسورة من هنا. اليوم أنا أصلح هذا مع غلو امسل. شوف مع قرا هذا أنا أصلح. شوف كيف أنا أصلح. هذا في نفر صلح أول، برضو أنا أصلح هنا ما يكسر مرة تانية من هنا. شوف أول أنا أركب شوية سوبر جلو عشان امسك هو قوي. كده أسيبه 5 دقيقة عشان انشف، بعدين أركب غرا تاني. اوكي جايز، شوف أنا شيل هذا جلو نص من نوع. دحين أنا أسوي ميكس. لازم شوية موية، نركب شوية موية عشان نسوي ميكس كويس. لازم نسوي مرة خفيف. شيل شوية موية، نسوي ميكس تاني. شوف هذا سماعة. شوف دحين شوية تغيل، بس الزبون يبغى مرة كويس، ما يبغى كسر مرة تاني من هنا. شوف أنا دحين نركب قرا إن شاء الله يجي مرة كويس، ما يكسر تاني من هنا. شوف دحين أنا أسوي. شوف هذا خلاص جاهز. طرف تاني نفس الطريقة أسوي. شوف هو جاهز. الحين أنا أسيبه كده 6 ساعة، بعدين هو شوف مظبوط. شوف كيف دحين بعد 6 ساعة جاهز. شوف دحين هذا ما يفكه ولا شي، يفكه ركب ما في مشكلة، ما يكسر. دحين يلبس 100 شغال زي الفل. شوف كيف زي الحديد، ما يكسر من هنا تاني. Now it's very strong, the headphone. I have to fix it. It will be not broken anymore. So thank you guys. Please like, share and subscribe my channel for the new video.